السلام عليكم يا بيبي كلاس. النهاردة مع بعض هنتعلم حرف جديد، حرف الزال. زال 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 زال. تعالوا نشوف يا بيبي كلاس هنتعلم ايه مع حرف الزال. يلا نشوف مع بعض هنتعلم ايه مع حرف الزال. زال زئب زال زئب. الزئب يا بيبي كلاس حيوان مفترس، بياكل اللحمة وبيعيش في الغابة، وممكن كمان نشوفه في حديقة الحيوانات، وعنده شعر. زال ذئب زال ذئب. تعال نشوف هنتعلم ايه كمان مع حرف الزال. زال ذبابة زال ذبابة زال ذبابة. يلا بينا نتعلم ازاي نكتب حرف الزال. واحد صغير وشرطة نايمة على السطر، وفوق راس الزال نقطة. زال. تعالوا نشوفه تاني. واحد صغير وشرطة نايمة على السطر، وفوق راس الزال نقطة. زال زال.